ايوا تبارك الله على لاله صفاء، متبته ومرزنه، ماشي بحال هاد البنات اللي سبقوا قبل كيف رطوطه كتهضر قبل ما يسولها. 29 سنة تبارك الله عليها ما شاء الله، نتمنوا لها التيسير. فرجه ممتعة، ما تنساوش ليا like. هادي بحال هادي متبته، انسانه عارفه راسها اش كدير. الله. فهمتي؟ يحفظك، لاباس عليك؟ مزيان بعدا؟ الله يكبر لا. بك، بارك الله فيك، الله يحفظك، بارك الله فيك. صفاء، شحال قلتي في عمرك؟ عندي 29 عام. فين ساكنة؟ كنسكن في فاس. فاس، انت فاسيه ولا غير ساكنة فيها؟ لا، انا خلوق يعني زيادة وترابي في فاس. لا، الاصل ماشي على الزياده. الاصل صراحة ما كنتش عارفه، حتى كبرت سقسيت، قالوا لي من الريصاني. اه ابدير، شكرا. خيارت الناس طيبين، الناس الريصاني، الله يعمر هذا اصل طيب. قولي لي شنو تديري في حياتك؟ خدامه. براسك ال réseau ما عندكش. Donc نشونجي la place وصافي. هكا مزيانه؟ واش دايرة الويفي ولا 4G ولا شنو؟ لا، الويفي. ما هكذا عندكش 4G؟ مزيان؟ لا، ماش عنديش 4G دابا. ما حداكش مول الحانوت تعيط عليه شارجي؟ لا، كي غندير؟ مول الحانوت بعيد عليا، ودابا 12 الليل، ميمكنليش نخرج في هاد الوقيته. اه، نسيت الوقت انا كاع. 12 الليل دابا، ميمكنليش نخرج من الدار في هاد الوقيات. هكاك، قولي لي. شوية. مزيان. شوية كتعقد، تقطعي. اه نحاول نهبط لتحت كاع نشوف، حيت عندي l'appareil ديال لتحت، الدار لتحت. والله في كاينه l'appareil فين تلصقي. ياك؟ واخا. باش يشد لك ال réseau باش انا تبان وقفت مزيان. l'appareil. باش تباني مزيان حيت كتقطعي. واخا، اش ديري هكذا دابا؟ مزيان؟ ها انت. الو؟ Oui، دابا مزيان؟ شويه. مزيان. شويه. وراني لصقت حدا l'appareil. مزيان شويه. ها هو شوف، كلام الله كيتقرا تما، باش ما نديوش الاثم، الا ممكن تنقص منه باش ما كلش كنهضروا حنا القران كيتقرا، لا يا من القران. حيت ماما ضروري خصها تبقى شاعله التلفازه فيها القران، ما كتقطعهاش نهار كله. مزيان، تبارك الله. ها هو دابا كنهضروا بما نكملوا الهضرة ديالنا. ها هي صافي. الله يجازيها بخير. قولي لي، انت فايته مزوجه؟ اه، زوجه مطلقه. عندك الاولاد؟ لا، ما عنديش الولاد. ماك مزيان، وشنو تديري في حياتك؟ انا خدامه. فاش؟ خدامه في institut paramédical. والله ما فهمتك. خدامه في معهد خاص ديال التمريض. مزيان مزيان. خدامه دابا، بديتي خدامه ماشي كتقراي؟ آه. لا لا، انا خدامه مده طويلة دابا. اه مزيان. الله. لندن صيفط لك زرافة ما صيفطهاش لي انا صاحبي، وشحال ما صيفط لي شي حاجه، صيفط لك زرافه. الله يكبر به، شكرا بزاف. انا ما عرفتش واش صيفط لي ولا صيفطك، صراحة ما كنتبهش لداك الشيء، انا كنهضر معاك، مركزه معاك دابا، ولكن شكرا، الله يحفظك، شكرا. لا، صيفط لك انت ولد العبد. شكرا، نعطيها لك الا بغيتي، انا ما كنعرفش كيفاش كيديروا يشونجيو، شونجيو نصيفطها لك. صيفطها لي، نردها لك بال triple. الله يحفظك، انا ما كنعرفش، غير نشونجي نصيفطها لك، انا ما كنعرفش هذا الشيء صراحه. لا لا، حنا ضاحكين بالعكس. قولي لي، انت ما كاينه حتى بليه، ياك؟ لا لا، الحمد لله، لا، ما كندير والو. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، هذا راه peignoir ديال الصلاة، هزيتو لبستو. ما شاء الله عليك. قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ بغيتو من 35. 42 44 صافي. ها. بغيتو من 35 عام ولا 34 عام ل 45 عام، ما يفوتهاش. من 34 ل 45. واخا، وشنو المواصفات اللي باغا فيه؟ اول حاجة يكون ولد الناس، ما يكونش مبلي حتى شي حاجة، يكون كيصلي، كيعرف بينه وبين الله، مرضي ديال ميمتو ووالديه بصفة عامة، ويكون خدام بدراعو. وبالنسبة للحالة الاجتماعية ديالو ما نبغيش قل من المستوى ديالي انا، يا اما نعيش المستوى ديالي يا اما احسن منه. شنو هو ما قل ما المستوى؟ نقدرش نعيش. شنو هو المستوى باش كتفطري؟ كنفطر بحالي بحال الناس، غير هو لا، يعني كاين شي شوف، انا ما هضرتش على الناس، انا تنسولك انت باش تفطري، باش نعرفوا المستوى ديالك. كتفطري بالبيض ولا لا؟ كنفطر بيه. البيض واتاي. ماما سكتي خليني نهضر مع السيد. كنفطر بعض المرات اتاي وبعض المرات اكثرية الحليب. زكريا ما شاء الله. الله حافظ. زكريا شحال في عمرك؟ 31. ما شاء الله. فين ساكن؟ في لندن. تعال تفيكسي التليفون راك كيترعد. بلاتي خلينا نقلب على شي بلاصة نحطو ويكون. قلب على شي قرعه، تكا على شي قرعه ولا شي حاجة. هكاك. زكريا 31 عام، ساكن في لندن. اياه. مزيان. ما عمرك ما تزوجتي، غير خاطب؟ اخر. ما شاء الله. وشنو تدير في حياتك؟ كنخدم مع الرافعه سي الفقيه. شنو رفيعة؟ الرافعه في البني. مزيان. الكرو. خدام مع شي شركة ولا شنو؟ لا، كنخدم لا على راسي، انا اللي كنعمر كل عام كنعمر الضريبة لراسي وداك الشيء، فهمتي، بحال اللي الشركة ديالي. مزيان، تبارك الله عليك، الله يسخر لك. ما عندك لا بليه لا والو، لا كتكمي لا كتشرب لا حتى حاجة؟ صراحة انا اخويا الفقيه كنكمي مرة مرة صافي. اش كتكمي؟ الجوانات؟ لا، الكارو مرة مرة. وكتصلي؟ كنصلي ولا كنقطع. الكارو كتكميه مرة مرة، ماشي ديما؟ لا، ماشي ديما، ماشي شي بليه زعما. تقريبا شحال من مرة مثلا؟ غنقول لك فاش كنكون مريح في الدار كاع ما كتجيني ديك النغمة باش فهمتي. في الخدمة فاش كنكون مستريسي شوية، فهمتي، وكتكون باغي داك 2 دقائق ديال راسك، فهمتي، باش تخرج من ديك الخدمة باش تشد شوية النفس، فهمتي، كناخذ فيها كار. هكاك. اما ملي كتكون في الدار ما كتكميش؟ لا، ما عنديش مع الكمايه في الدار، لا. وهذا سدي عليه في الدار ما يخرجش. من فهمتي ما خرجتي، فهمتي ما فهمتي. عينيك غير كيلعبوا. هذا الفقيه ما هواش صراحة ماشي ديالها. هذا الرأي ديالي، واش حتى نتوما كتساندوني الرأي ولا لا؟ المهم ما عجبنيش، ماشي ديالها، فراسو الدغل. ماشي علاش الشيخ القرضاوي، المهم نوروا بعضياتنا، فهمتي، المهم ما تكون شي وحده اللي تخرجني الفساد، فهمتي. واخا هضر معاه، تفضل. السلام عليكم، كي دايرة اختي، لاباس عليك؟ وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ الحمد لله. شنو سماك الله؟ سميتي صفاء. صفاء، متشرفين. زكريا، فين ساكنة انت؟ شرفت لي يا خويا، انا من فاس. من فاس، متشرفين. عندك باك؟ عندي بابا وعندي ماما، عندي خوتي. ساكنين مع بعضهم، باقيين مزوجين؟ انا ساكنة مع دارنا اصلا، ومع بابا ومع خوتي، كلشي. وشحال قلتي في عمرك؟ سمح لي. نعم. شحال قلتي في عمرك؟ 21. متشرفين. الراجل اللي كتقلبي عليه تي زعما بالنسبة لك انت شنو اللازمات اللي خاصك وفهمتي؟ اول حاجة خويا، انا خصني واحد ما كيكميش، ماشي كيكمي وكيقطع ولا شي حاجة بحال هكذا. انا نهائيا انا رافضه هاد القضية، رافضاها في خطره واحدة قطعا. والله ما شي واحد كيكمي ويتهلا فيك بعدا، ولا شي واحد ما كيكميش لا لا لا، ما بغيتش. واسمح لي مع احتراماتي ليك، ولكن ما بغيتش. دنيان. شنو القول ديالك اخويا الفقيه؟ لا، هو كما قال كيكمي مرة مرة، ماشي ديما، ولكن هو ما خصوش يديرها، ولكن هو بعدا راه صارح، قال الحقيقة اللي كاينه راه كاينه. غير هو انا تيبان لي الدري نقي زعما، ماشي زعما شي واحد خايب. فهمت؟ شكرا فخي، الله يحفظك. مسالة ديال الكارو مرة مرة راه كاين اللي كيدير كثار منها وساكت ما يقولش لك. راه اختي عرفتي الخدمة اللي كنت التمار اللي كنضربو اختي، راه ماشي كاين اللي كيمشي على الكارو، راه اكثرية كيضربوا. لا هذاك ما تكميش، لاش؟ لا ماشي ضروري باش تكمي، باش زعما انت تخرج داك stress ديالك تخرجو في الكار. لا عندك شي حوايج وحده اخرين تخرجهم فيها. ملي تحس براسك مزير شد القران وقراه، نوض سير تصلي. واختي انا خدام في البني، خدام في البني، راه ماشي ما نخرج قران انا في وسط اللي كنحط ياجوره ونخرج القران. عندك تليفون، التليفون عندنا فيه كلشي دابا الحمد لله، كلشي يمكننا نقراو، يمكننا نشد انا نبقى ندير غير الاذكار، نبقى نقرا غير الاذكار انا في التليفون كاع نتلف. ايوا ها انت شوفي دابا، شوف بعض المرات راه، شوف بعض المرات راه الزوجة الصالحة راه كتلعب الدور ديالها. مثلا كنتي انت بنت الناس راك غادي تمشي به لبر الامان، ما غاديش يبقى يكمي. راه لا تزوج بشي انسانه طيبة وبنت دارهم وصالحه راه غادي تعاونوا عادي. راه ما حتى واحد ما كامل، الكمال لله. راه هذا هاد ال défaut، هذا فيها ال défaut، طيح في شي واحد اخر ما كيكمي ما كيسكر ما كيدير والو، كيصلي نهار كله كيدير كلشي، ولكن فيه شي منكر اخر كثار من وكابر معاهم. انا والله تا كابر معاهم. ما هذا هو اللي كاين. انا شوف انا متفق معاك، الهضرة ديال الكارو قلتي متفق معاك، ولكن انا الدري جاني ولد الناس، انسان نقي، يعني انسان نقي ولد الناس، وتيضرب تماره تيخدمها تيعجبها بحال كتافو، يعني تبارك الله، يعني المجال ديالو راه ماشي ساهل، وتيجيب بطرف الخبز بخير بضرورة برزقو بكلشي. الا انت كنتي باغا المعقول. نسولو، بغيت نسقسيه. سولي على خاطرك. هاد الكارو اللي كتكمي مرة مرة، واش كتكمي مثلا تقدر تكمي هاد النهار وغدا لا، ولا كيفاش هاد مرة مرة بالضبط؟ كيما قلت لك فاش كنكون مريح في الدار كاع ما عندي ديك النغمة باش نخرج ونكمي، زعما كاع ما الا كنتي معايا في الدار كاع ما تشوفيني كنكمي. حتى فاش كنكون في الخدمة خارج كنخدم، فهمتي، كيما قلت لك داك 3 الكاروات 4 الكاروات شحال هكاك في النهار صافي. والصلاة علاش كتقطعها؟ واسمح لي حيت ما كذبش عليك، شوف ما كاينش حتى شي كيفاش نقول لك excuse، كيفاش كتقولوا excuse، زعما شي حاجة اللي شي عذر اللي هو شي عذر زعما باش على الله سبحانه وتعالى، الله دائما الاول فهمتي. ولاني عاوتاني باش كتكون عايش هنايا في اوروبا فهمتي، و الحياة هنايا بالزربه فهمتي، ماشي بحال المغرب ديك الحياة التقوليه فهمتي، كتنوض على خاطرك تفطر على خاطرك فهمتي. وهنايا راه كاينه الزط مطبات كما كيقول الفقيه. واخا ما كتشربش. كيفاش اختي؟ غير كارو. غير كارو. كاين شي حاجة وحده اخرى؟ كاين شي حاجة اخرى. كاين شي حاجة وحده اخرى تبان من بعد؟ لا ما كايناش شي حاجة اخرى من تبان من بعد عندي. واسمح لي ما قلتهاش لكم وما حيت حتى واحد ما سول. انت اصلا الكارو كتكميه مرة مرة، ماشي يوميا. ماشي يوميا، لا زعما فاش نكون خدام. يعني انت تقدر تقطعو الا بغيتي راه تقطعو. علاش انت ما مبليش به. ماشي شي كما قلت لك ماشي شي بليه اللي عرفتي داك البنادم اللي كتبدل ليه الكانه ولا فهمتي. اجي نقول لك في السيمانة شحال تقدر تشري من باكية؟ شي 2 3 فحال هكاك. بزاف. يعني تضرب 60 كارو في السيمانة فحال هكاك الفقيه. كتكمي تبارك الله. كماي واعر. كتكمي قبل الماكلة ولا بعد الماكلة؟ ما كنكميش في الماكلة، ماشي على قضية الماكلة غير الخدمة وصافي. لا واش كتكمي على الجوع ولا تتكون شبعان؟ لا الماكلة عندي ضروري الفقيه، كنمشي la salle ما نكذبش عليك. هاكاك ولا كتريني راه غتحيدو. oui l'entraînement والكارو ما كيتلاقاوش. لا كنتريني فهمتي، كنتريني وكناكل كما قلت لك. كل واحد وكيدير حاجته فهمتي. كاين اللي كما قالت المراة، كاين اللي كيتستريسا وكيمشي يصلي فهمتي. انا كنستريس شوية كنمشي نكمي ليا كارو. ولا كان فيها شي حاجة ديال العيب، الا كان فيها شي حاجة ديال العيب سمح لي اختي. انا بالنسبة ليا الدري راه نقي معقول، الكارو راه الله يعفو على الواحد، الانسان راه كاينه امكانية غير ما تكونش كتعنقها. لا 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 ما عندي حتى شي حاجة في هاد الدنيا اللي كنعنق. شوف وما قالش لكم واحد الحاجة حتى واحد منكم ما سول. شوف ما قالش لكم واحد الحاجة مهمة اللي قلت لك قلت لك تتعنق زعما القرعة. القرع، لا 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 لا، لا، معليش مع الشراب الصيف، لا. راه صعيبة هذيك، لك الشراب لي مصيبه. لا لا. بدا معليش. يجي يضرب لك تما في الدنيا ويهضر في التواصل ويبدا يغوت. لا لا. جا ما سكتو. اما الكارو راه مش الكارو راه كمي، غيجي شوية فيه الريحه، غي يتشلبط في الماء والصابون غيولي بخير. يا هو الشراب اللي ما عنده دواء، يا ربي السلام. الا مشى تضرب لك قرعه ودخل، جا ما سكتو، يبدا يعرعر تما. دابا الشراب ما تشربش؟ لا، ما كنشربش في الصيف، لا. والله ما تنشرب؟ والله ما كنشرب. صافي، ما اصلا ما بينش عليه وجهه كيشرب، صراحة دري معقول. لا، ما باينش فيه، ما باينش فيه. ما باينش فيه. هو اللي شويه. الكارو غادي يحيدو. انا عندي مشكل، انا غير ما كنشم ريحه الكارو كنتخنق، كنبقى كنكح بزاف. عندي كندير، عرفتي شحال من كنتخنق. عرفتي كندير الريحة بزاف اختي، ما تخميش. عندك ريحه الكارو كنقلعها دغيا، بحال نقدر انني نقول الا غتزولو، الا عندك واحد يعني واحد l'envie انك تزولو، ماشي هو عليا مزيانة. وصافي. فعلا الأخت صفاء على صواب، هضرتها معقولة. إلا كنتي عندك العزيمة وبغيتي تحيدو قبل الزواج راه مزيان، تنظن هادشي اللي قصدت هي، راه غادية توافق. الا ما كانتش عندك العزيمة غتحيدو ما غادياش توافق عليك، وهادشي اللي بان ليا. تعمر الاوقات ديالك، داك السبب مثلا غيبان لك الكارو، لا انا نمشي لحاجة واحدة اخرى. فهمت. نمشي نعمر وقتي بحاجة واحدة اخرى، نلهي راسي باش ما نمشيش انا لداك الكارو. والله يعفو عليك اخويا، والله يعفو على الجميع. امين امين. لا اختي، مشرفين. صافي، انا نعطيك شي abonné وداك الشيء. بلاتي بلاتي. هضر معايا. دابا انت متفاهم انك تحيد كارو؟ متفاهم. مأكد؟ مؤكد. هاكاك مزيان مزيان، هادشي اللي ولاني بغيت نعرف. ولاني ماشي زعما دابا، فهمتي، داكشي بشوية بشويه، فهمت، حنا واخا غاديين خويا. وحنا كنصلحوا في الحوايج. واخا، من غير هاد الحاجة هادي، شنو هما الشروط ديالك؟ يسمعهم هو ولا كنقابلهم؟ انا الشروط ديالي نسكن بوحدي. استقرار بوحدي و صافي، هذا هو المهم عندي، هما هذا الشيء. فهمتك. من ناحية الدار اختي، الدار هي اللي باقي كنخدم عليها حاليا، فهمتي. عندي الديور ديال العائله، عندك ما نكذبش عليك، موجودين، فهمتي، في العرايش، طنجه، اش كنقول لك، خميس ساحل. المهم الديور موجودين ديال العائله، فهمتي. ولاني بالنسبة للحاجة ديالتي انا باسميه، فهمتي، هادشي باقي كنخدم عليه، باقي كنجمع. حبس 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 حبس. نعم اخويا. انت كتكمل الحشيش؟ فين كنكمل الحشيش؟ كتكمل الحشيش، الله ينعل الشيطان الحرامي. اش بان لك اخي؟ كتكمل ماريوانا. اش كتشوف انت؟ ها واحد الماريوانا شاده في يديك. راه ماشي انا، هذاك راه فيديو ديال واحد ال rappeur كيدير راب صاحبي. هذا ماشي انت؟ لا لا، كيشبه ليا. هذا؟ هو هو. دير فخير. والله يمسخك، هبط هبط، كضرب في الحشيشه ولد الحرام، هبط. وتشاد joint برك تنفر فيه وتقول لي انا ما كنكبش الحشيش. هبط يا مسخوط الوالدين، هبط هبط يا مسخوط الوالدين. الحشيش هذا اللي شفناه، اما نعم الله الشراب اللي مخبي، تبات ديك القرعة مخبي في الدار، ربي دار شني زاد بالخير. قال لي واحد الحاجه، واحد القضية قالها في الثاني تما، صافي انا راني غير خليته تيكمل عاد نقول لك لا. والله ربي بغى بك خير، قسما بالله العظيم. لا لا، حتى بعد بانوا لي شي علامات اللي راه ما شي نقدرش وحدين نوصل هنا، راه شي لها. وحدين هنا قالوا لي الفار، الفقيه الفار، دخل شوف راه كيكمل الحشيش. شي وحدين الله يجازيهم بخير، عندي جنود خفاء هنا، قالوا لي دخل شوف راه السيد كيكمل الحشيش. مع درت طن في الكومونتيرات وانا ندخل كنشوف، عاوي يبان لي مسخوط الوالدين شادو. علاش كيكذب؟ راه حشومه، علاش كيكذبوا؟ كذبوش علاش؟ اصاحبي، علاش كتكذب اصاحبي؟ علاش علاش كتكذب؟ كتكذبوا؟ دابا تمشي تزوج مع بنت انا الناس. شنو كندير؟ بغيتي بنت الناس مرحبا، ما بغيتيش الله يهنيك. علاش كتكذبوا؟ حشومه صاحبي، دابا تتفلوا على بنات الناس اصاحبي، راه حشومه، راه عيب. ملي كيتفلى على شي وحده راه ربي كيجيب له ما يتفلى عليه نيشان. اختي السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ قلت ليك من 34 ل 45. من 34 ل 45 هاكا. شوية شارب عقله، انسان مرزن وكيعرف اش كيدير. ويكون يكون كيصلي. كيصلي، ما يكونش مبلي. ما يكونش مبلي. السلام عليكم. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ثانية واحدة يا شيخ، افتح الكاميرا، أنا آسف. انت منين؟ أنا ثانية واحدة بس عشان أنت عصبي. أنا مصري بس بفهم، بهضر الدرجة ديالكم وبفهم الهضرة مزيان، بس ثواني مش عارف أفتح والله الكاميرا لأني ماليش في اللايف. ثانية واحدة، بحاول أفتحها. ماشي مشكلة اختي من مصر. أيوه كده اتفتحت، الحمد لله. عايش في مصر. السلام عليكم، السلام عليكم يا أختي، كي دايرة؟ الصحة؟ لاباس عليكي؟ بلاتي، هضر مع اخي بعدا. فين ساكن؟ أنا مصري من محافظة الإسكندرية ومقيم في البرتغال، في أوروبا. هكا في البرتغال. في البرتغال. مبلي؟ مبلي. أنا شكلي صغير بس أنا عجوز شوية. واش مبلي؟ أنا بالدخان، أنا بحضر نيشان. لا، بس أنا عندي استعداد أبطله الدخان. الطريق اللي جابتك تردك. السيد احنا من الصباح حنا كنتغاوت مع هذا شوية كيكمي الجوانات، طلعت انت كتكمي. راه حنا قلنا لك ملي غيطلع ما يكونش مبلي، سمعها من الاول. او السيدة هضري قوليها لهم. انا ما باغاش واحد كيكمي، كيصلي، ما كيكمي، ما كيسكر، ما كيدير حتى شي بليه، وباغاه كيصلي، كيعرف بينه وبين الله. هاكاك، هذا هو الزواج. السيدة باغاه. بلا ما يحمق راسو. فعلا بلا ما يحمق راسو. la lance كلها تقالت على حقها وطريقها. هذا هو الزواج، الانسان كيقلب على الشخص اللي غيرتاح معاه، ما بغاتو يكمي، ما بغاتو كيشرب، ما بغاتو كيتحشش. من الاخر الله يسهل عليك بنتي يا ساره، وجهك مقبول وديال الزواج. قالت 34، ماشي مشكل، 29. دير الكاميرا نشوفك. دابا لبس غير شي جاكيطه. كاين اللي كيكون صغير ولكن كبير في جيبو. هو هرب. انا عرفت راه ما غاديش كاميرا. انا بلوكيتك، انت تبلوكيتي والله حتى تبلوكيتي. حيد pause café. اجي لبابك، اجي اجي. زعما. اجي اجي لطاسيتك، اجي bloque. خسرتي اللعبة، انت تبلوكيتي. كنشوفك ديما كتفرج داخل سوق راسك. اليوم ما عادش من الشيطان جا نغز وسوس لك باش تطلع تفلى. كنشوفك داخل سوق راسك في les commentaires. اليوم جاك الشيطان لعب لك على راسك، ايوا انت تبلوكيتي. انت تبلوكيتي. طلع اخويا. السيدة تتقلب على شي ولد الناس ما بين 34 عام و 45 عام، يكون تيصلي ومعقول. السلام عليكم. كاميرا اخويا. عندك صداع اخويا. الو. هبط ما نزوجك واخا يقولوا لي غدا غيموت، قول لهم ديوه. اول شنو هاد الصداع هذا؟ احنا قلنا لك اللي غيطلع يكون عنده ال calme، الله يرحم الوالدين. هذا انت يا صاحبي طالع لنا قيامة الصداع. شكون اللي باغي يتزوج بهاد السيدة مهتم بها، شي ولد الناس معقول؟ طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. نشوف هاد السيد هذا مهتم. يلا بغينا شي ولد الناس ما بين 34 عام و 45 عام. واش بنادم كبير اصاحبي غنبقاو نحصلو فيه معاه؟ بنادم اصاحبي كبير غنبقاو نحصلو معاكم اصاحبي. شوية اصاحبي ديروا اصاحبي شوية. والفقيه غنقبضك غنحويك الفقيه والفقيه. اجي هنا اجي bloque. هذه هي الاولى. سير انت راك الحياة. قضات لك الغرض وما حسيتيش بها. السلام عليكم. السي بقيت تقدر دقيقة وانا معك، ماشي مشكل. دقيقة. 30 ثانية، 30 ثانية انا معك. هبط هبط بحال كتهضر في الدروج. هبط. اراو لي شي ولد الناس معقول ما بين 34 عام و 45 عام، يكون معقول ومهتم. اللي عنده ما بين 34 عام و 45 عام. يلا طلع اخويا. بنادم باقي بوزبال في عقله. السلام عليكم. السلام عليكم. دير وجهك. السلام عليكم. هاو نشدك في الزنقة لما نعاود لك الطهارة، راه مش السلام عليكم. دير الكاميرا ديالك. اخويا انا معك من سوريا، انا بحب تابعك من سنة ودائما بنطرك لتفتح live مشان شيدك. انا طالع سلم عليك فقط. السلام عليك بخير اخويا وتحية للسوريا. وانت شخص كثير منيح على فكرة. الله يحفظك. تابعك من ايسلندا، فهمت علي كيف؟ مرحبا ناس ايسلندا. كثر الله خيرك وتحياتي للجميع. شكرا لك، شكرا لك. على راسي. الله يكبر بك. تحية. شكرا لك. راه ما انا هي كبيرة عليا. اجي نشد بابك باش اجي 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 لباباك الكلب حلوف. اجي bloque دور سير قلب على راسك، بيع الزرع ولا دير شي حاجة. ارى شي ولد الناس معقول. احتراما ليك الفقي، ديما مغرب، ديما مغرب اخويا ان شاء الله مربوحه. الخميس فرنسا 3-0 الفقي ياك على حسابي. يا ربي من فمك ربي يكون باب السماء مفتوح. اسميتك؟ ابراهيم. ابراهيم، شحال في عمرك؟ 33. تبارك الله. فين ساكن؟ صال الكبير، مدينة الفيضانات. ما شاء الله، تحياتي لك. قول لي يا خويا شنو تدير في الحياة ديالك؟ كنت خدام، دابا جالس الفقي، ولكن عوام نخدم. اويلي حي، وباش غتصرف على المرأة؟ ولكن راه بداري بطوموبيلتي برزقي، ماشي يعني عندك مسائل مضبوطة. دابا انت جالس في الدار. جالس، ولكن كاينه امل تخدم. كاين. عندك الحمد لله الامور كلها. لا الامور مزيانه مضبوطة الفقي. باش تصرف وباش تعرس وكل شيء كاين. كل شيء كاين، كاين البركة ديال الله. الحمد لله، هذيك هي المهمة. الا كاينه البركة هذيك هي المهمة. كاينه البركة. الانسان يعيش تيلقى مولاة. وانا جيتك نيشان الفقي، فهمتي؟ هذا هو المعقول. انت كنتي خدام، دابا congé. دابا congé. ها وغتعاود تخدم. ضروري. هادشي اللي كاين. قول لي انت فايت فيك الزواج؟ déjà مزوج ومطلق. هاكاك مزيان. ودرتي شي وليدات معاها؟ لا ما درتيش الوليدات. علاش؟ واش ما عندك شي مشكل انت ولا؟ لا لا، ما جابش الله وصافي. هاكاك واخا، تفضل هضر مع السيد. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. اختي بخير؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. الله يحفظك، الله يبارك فيك. منين فاس ياك الفقيه؟ سمعت l'annonce ديال فاس. هي هضر معاه قدامك. من فاس ياك الاخت؟ انا من فاس. متشرفي. السكوت علامة الرضا الفقيه. ايوا سولها، تسولك. سول اختي، سول، عندك شي سؤال سولني انا معك. من نوع العمل ديالك؟ l'informatique électronique، كنبيع نشري في التليفونات. واش داير شي محل في كتبيع وتشري ولا خدام مع الناس؟ لا لا لا، كان عندي محل وطلقته. هكذاك. وشنو هما الشروط ديالك اخويا؟ تكون مرأة مزيانة الفقيه ومؤمنة كتربي بينا وبين الله وصافي، هادشي اللي. اما اي حاجة راه كتجي مع الوقت الفقيه. هاكا. وانت شنو هما الشروط ديالك؟ انا الشروط ديالي انا قلتهم، وضروري يعني العيشة مستقره، تكون عيشه مستقره، ماشي نبقاو ديما عيشه مهدده، ما نقدرش عليها. انا déjà عندي واحد الاخر. لا. واحد اختي قاسم. ماشي عيشه مهدده، ماشي عيشه مازال صغيرة اختي، مازال، فهمتي؟ ولكن شوف نسينا، يعني راه كيبقى الفقيه راه هو. كيفاش عيده مهدده؟ مالك هاز عليك فردي؟ عاود كله كيشوف اللي غادي اللي باغي هو. اختي راه ما كتجيش بالفلوس. انا ما قلتش كتجيب الفلوس، ولكن عم هو بتسأل. السيد كتجيب راه هذا كرا براسو كلشي ليه، يعني ماشي غي يطلب شي واحد يعطيه ولا شي حاجه، راه عنده الحمد لله رزقه. انت ما تسكنش على برا، تسكن في دارك بوحدك. هبطي، راه ما بغيتش نهضر حدا امك، هبطي، راه امك قالت لي كدا وكدا، ما بغيناش نهضروا صافي. هبطي، منين هبطتك فهمي راسك وصافي وزيدي بحالك. حنا ما بغيناش نهضروا حدا امك، حشومه، ماشي الاخلاق ديالنا. ايوا يا الخوت، كانت هذه هي حلقتنا اليوم، تنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. الصراحة وللاسف البنت كانت غادية مزيان، يعني عروستنا غادية مزيان مزيان، في الاخر خسرتها. ربما ما عجبهاش، ماشي قضية انه تعيش مهددة بصالير ناقص ولا، ربما هي ما عجبهاش في الاصل وغير قالت هذاك الرد هكاك وصافي. المهم تنتمناو لها حظ موفق ان شاء الله في بلاصة واحدة اخرى، الا ما سعفاش الحظ هنا يسعفها الحظ في بلاصة واحدة اخرى، في بلاصة فين تتخدم، فين تسيرا، فين الارزاق راه ديال الزواج سبحان الله، فين الانسان كله فين مكتب ليه انه يلقى الزوجة ديالته او الزوج ديالها. هذا الشيء اللي كاين. المهم الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش كيف ما العادة خليوا لي لايك والتعاليق الزوينة بحالكم، ووقفوا على شي نقطة بحال هكا، قولوا لي شنو الراي ديالكم في هاد العرسان اللي طلعوا في عروسنا. الصراحة الاول انا كنت شاكه فيه 100%، وقلتها لكم في الاول، قلت لكم هذا عينيه كيلعبوا ماشي هو هذاك. راك شفتو، كشفوا الفقيه، جبد لي الفيديو ديالو انه كيدير موبقات وحدين اخرين من غير انه تيكمي عادي. ايوا هذا الشيء اللي كاين. شكرا للفقيه ديالنا، صراحة دار كل الجهد ديالو باش انه يساعد الاخت صفاء على القاء الزوج ديالها في هذا البرنامج هذا، ولكن للاسف ما توفقاتش. وهذا الشيء اللي كاين، كله زهرو كله سعدو. الصراحة هذا البرنامج تزوجوا منه بناس غزالات ما شاء الله، ولقاو داكشي اللي كيقلبوا عليه، وكذلك الولاد حتى هما تزوجوا بزوجات رائعات ومشاو بعيد. تنتمنى لكاع العريسات وكاع العرسان انهم يتزوجوا ويلقاو داكشي اللي بغاو ان شاء الله يا ربي. المهم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى حلقة قادمة ان شاء الله.